استنى. امريكا دي بقت منظر في الناس دول. امريكا دي منظرها وحش قوي، وعايزين نرجع مصر. يعني البلد دي زباله، وام الزباله، وارفع الزباله كمان. واللي جاب الموزز على امريكا، على كل الناس اللي جابت امريكا على طب هي الموزز مالها؟ بس الموزز ما الموزز قلت الادب والصبيان على نفسهم وقلت الادب. ربنا يطلع عين امريكا يا رب، ويشفف مصر يا رب، عشان مصر هي اللي جميله يا رب. ربنا يطلع يا رب. اما طب هي الموزز مالها مين؟ البنات مالهم ومال الموزز، والموزز مالهم ومال البنات؟ ولا انت لخبطتيني؟ الموضوع كله فيه ايه يا حبيبه؟ عايزين نمشي من امريكا دلوقتي. ليه؟ احنا مش عايزين الموزة دي خالص. احنا عايزين حد تاني يجي لنا يودينا مصر. مصر دي محترمة. مصر دي ليها موزة جامدة، بس مش زي امريكا كده. دي احلى من امريكا. لا بس الموزز في مصر تعبانين شويه في دماغهم، هنا الموزز مفتحين. ولا انت رايك ايه؟ دي خليها مفتحين ولا مقفلين. خلينا انا في مصر. خليني ان المنظر ده ما يجيش في امريكا تاني، او كان مش بيجي في امريكا. حبيبه مين المنظر ده كله؟ عشان بيجي او كان بيجي في امريكا. المنظر ده ما كناش نعمل كده. بص